مجلس تنوير برا جوا فوق تحت راح تضيعوني عن جديد انت وياها. لكن لا ما راح اضيع ما راح اضيع طالما عرفت ليش. وطن كبير وبتشدنا الغربة امي وتاريخ وعم ندور على هوية منغني للوحدة وبعدنا مشتتين. الاستعمار هيك بده رح يضل يعمل مثل الاستعمار مثل ما بريد طالما صار له دناب تنهش الأمة من جوا وتخربها. المعركة مع أعداء الداخل شاكر ومرعي ومتولي وغيرهم هدول فيران السفينة هدول بدهم يخلوا الوطن يصير رغيف خبز يركض ونحن نركض وراه وما نلحق حتى مع كل لقمة نبلع قطعة من أحلامنا ويبنوا ويعمروا من قهرنا قصور. يلا ضلوا انت وياه اختلسوا وضيعوا وضوعونا معكم وافتحوا اذاعاتكم على الاخره من المحيط للخليج واشتموا بعض والاحزاب تذبح بعض بكل شوارع الوطن. كلكم معكم حق كلكم عندكم وجهه نظر كلكم عندكم ايديولوجيه كلكم على حق ها؟ ما عدا الوطن هو اللي غلطان عارف الوطن غلطان انا معه لانه فقير معتر مثلي بردان انا ثيابه سخنان انا رقبته ختيار انا عكاسته حفيان لك انا صرمايته لانه سيدي وتاج راسي وتراب امي فيك. ملايين الشهداء بتكفروا فيهم مش حرام عليكم بيربط احلامهم بحبل من شقائق النعمان واعمل منها اشرعه وصواري للسفينه اللي عم تغرق لانه اذا غرقت السفينه حنغرق كلنا سوا حديروا بالكم والله ما حدا رح ينفذ ابدا. اوعوا تفتكروا في قريب وبعيد كلنا بنظر برا نور وجمال وخيار. يا اصمعي تاريخ انكتب يا ابني ها والحاضر هلا عم ينكتب بس الحمد لله المستقبل مازال صفحه بيضه مو مثل ما تصورت زهره. المستقبل مازال صفحه بيضه بدنا نتكاتف كلنا هيك ونكتبه مع بعض. ايه بس نحن يا نمر لم نعرف نقرا ولم نعرف نكتب ولم نكتبه برجلنا. خطت ادم كن على الارض هالداره انتو الاحبه وانتو نصارى. خطت ادم كن على الارض.